انا بخدمتكم، بس عندي فد مقطوعة للسيد الرئيس القائد، اذا ما تصير زحمة، هو بشدة فلازم اذا تعطونا اجازة. يعني رئيسنا وخطية طايح بشدة هالايام. اي يا ريس على الشعب، يا ريس على الشعب شو دنقت راسك، يا ريس على الشعب شو دنقت راسك، وتحابب عدوك وتتحابب ويا العدو، وتخوف بناسك. وين التفخ والنفخ وزماط حراسك؟ اي وين التفوخ والنفوخ وزماط حراسك؟ خايف يا ريس الشعب شنو الذي جاسك، وياك فز اصبحت وتخربط احساسك. ايش وياك فز اصبحت وتخربط احساسك؟ مو انت سيف ودرع وتهدم الفاسك، اي مو انت سيف ودرع وتهدم الفاسك، مو انت ساسك قوي معلعلبو، اي مو انت ساسك قوي امعل ابو، ساسك مخطوف لونك صبح وتلاهث انفاسك. حوسن حست شو السبب؟ اي حوسن حست شو السبب؟ شنو الذي حاسك؟ لامريكا كل شطعت حد نزعت والسلام عليكم ورحمة الله. بالخدمة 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 بالخدمة. لا رئيسنا لا ما اقبل واحد يحكي عليه، زحمة زحمة من عزت يعني. يا ريس على الشعب شو دنقت راسك، وتتحابب ويا العدو وتخوف بناسك. وين التفخ والنفخ وزمات حراسك؟ خايف يا ريس الشعب شنو اللي جاسك، وياك فز اصبحت وتخربط احساسك. مو انت سيف ودرع وتهدم الفاسك، مو انت ساسك قيمة على علبو، مخطوف لونك صبح وتلاهث انفاسك. حوسن حست شو السبب؟ شنو اللي بحاسك؟ لامريكا كل شطعت حد نزعت والسلام.